ايوا دابا نعم سيدي نعلموكم سلمى السوق. راه ما عندك، شوف شوف. السلام عليكم مشاهدين ديالنا، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن نلقاكم الظروف. الفيديو باحسن الظروف. تحية للمغاربة ديالنا داخل الوطن، خارج الوطن، خوتنا الجزائريين الحباب اللي كيشاهدونا، شكرا لكم بزاف. خوا خوا ما بيناتنا عداوة. مرحبا بكم معنا ان شاء الله في الفيديو جديد. المهم جينا عند النهارده الطبيب. سلمى عندها شي تطاح فيها، ما عرفتش شنو المشكل، دائما كينوضوا العينة بديك الفشفاشه، عينه بكذا، ولكن المهم، الطبيب جبرنا عيانة شوية. الطبيب جبرناه مجدود. دابا نتاخروا نمشيو لل pharmacien. الطبيب شادو مع 3:30. انا كان عندي شغل مع كنت نعدل واحد الطوموبيل، تحطت شويه. لا دابا وقع لك انا ما هناش. وما هناش. المهم تما خرج حتى كان هنا يقدر يجي، ما هناش مشى. انتوما كتعرفوا البلاد ملي تكون قرويه، هذه الحال ديالها، فهمتي؟ المهم دعوتكم معنا بالشفاء ان شاء الله، الله يشافي الجميع، الله يسهل على امين يا الجميع رب في هذا العالمين. العيد. وقولوا لنا شريتوا شي حولي، شي حوليه، شي جدي، شي معزيه، شي غلميه، قولوا لنا في التعاليق. والمهم نطلعوا عليكم المهم باش ما نغبروش عليكم. دابا حنا المهم في السبت الملح. يلا بينا. تيتا حتيتا تيتا حلالا. ها عبدو يتغدى شوية الشطون، بصلة مطيشة واعرة في الغداء هذا، ياك مزيون نديك. هاي سلمى مولو عبد بارك الله. حمقى سايكو. عند 10 دراهم. سايكو لاباس بخير. ها؟ بارك الله. الزبدة بلدية. زبدة هذه بلدية. شحال هذه؟ 3 3. 4 كيلو هذا. هذيك 4 كيلو. شحال؟ 20 درهم وتبينه 15 درهم. كل شيء بلدي. والله الا برافو ليلى. هاي 5 درهم و700 ريال. الله يرحم والديك. عملنا زيد منهم شي قرعه هذا البلد. ما كايناش في الثلج الزبدة. لا والو، الزبدة. انت والد الدار وترجع معه. الحق ما يبقى على والو، صيام الدار عندنا في الثلاجة عاد رجع قاصر. السبت خوا السبت. واسعة ولا؟ جيني انايا. ما يتخلف هادشي الخلفة، ما نشراش الا كان دقيقة. تقطع. عندي واحد انا ديما تقطع لي منين مزيان هذه حتى فيها واعر، شوف. حنا جينا عند منير. ها نشوفوا الجديد. نديرو بحالي وانتينا شنو من الدولة هاي ما فين كلسه. بيع وشري هي. فين كلسه. بيع وشري. الاشهار هذه جبناها من عند منى بالسب الملعب ضربالك. مزيان هذا ما يطفى. شوف هاي نزله مول الحلو. هذا ما يطفى. حبيبه فين كلسه. سحله مروحة مروحة مروحة. مسكينه. انت سنيد لا مزيونه. صافي يقول لي. انت ما بقيتي لاباس. اصبر عليا. اسمع. انت ما بقيتي لاباس، خلاص ما خلصناش بقينا تما وحدي هاتي. لا واعرة حتى الكسيوه تعود واعرين. دابا هذا العام الكساوي خرجوها بحال بينواريس كاملين هايدي وصافي. دابا نتوما عارفين اي واحد يمشي لحساب موضة. وهذا هذا السفلي. ها شوف. والله الا فيها الالوان، فيها الكرونات. الحمامي. حمامي وانا نقول هذا. من كبار نعاود. حتى هذا خاطر النساء كبارين عاود، اللي عنده شي ما خصو يتهلا فيها عاود يشري لها بحال هذه. جات عند خالتي ياه داتني عند مكسيم. لا جات على الدار، ما جاتش لينا، كانت عند الدار. شوف. 70 درهم. 70 درهم يقول منير. لا غلا على مسكين. المواري باردين. الماء في الباب القرن. وعندهم مغلفين بهذا. هذا صاحبي يجلس قدام القهوة ديالي. ودابا غنهبط نعمر القريعات، خلطت على الاستاذ مرحبا. بلاتي نشوف حي. يبقاو باردين. فين يسوى هذا يا زين؟ ديال كلشي. الربيع هذه. هذه الشكاره الخاشة نقولوا لك. شكرا عشان القلمه باردين يحمقوا. عرفتي على برود. تبقى باردة بهادي هادي. بديك الشكاره مجلده. شحال هادي كنا ما كتشد الماء. ما كانش كيكون عندنا النبيرات، كنا نجلدوها، كنا نجلدو القراعي. السبت اخويا، هذا غير خوا السبت. هي 5 سنة. والله كنت كاين فرق. دابا راه مشاو ينعسوا. لا حتى انا حتى بحال. حتى بزاوة، حتى بزاوة. حتى بزاوة عاود يسوقوا. حتى بزاوة. اثنين المنصورة. ثلاثة بني أحمد، وأربعة بن تازة، خميس المدير. الجمعة راحة. صلاة الجمعة. سبت صباح بني أحمد. المرأة تخرج الضريبة 2026. خرج للطبيب تزدق بالطراطاق. ايوا دابا نعم سيدي ونعلموكم سلمى السوق. راه ما عندك شوف شوف. هذا وين نتعلم. تعلم. الله يلا ها هي سلمى كتسوق. ها سلمى كتسوق. دابا باش ماشي انتينا؟ انا مزيان مزيان. مزيان خفيفة. وبريميرا؟ بريميرا ثقيلة شويش. ثقيلة شويش. الله الا ما عندي ما نسالها. دابا اش من كراع مخدمه، هاد اليمين ولا هاد الشمال؟ ها؟ هاد اليمين. واخا ال l'embrayage عنده زعما شوية صعيب، عنده قاصح. قاصح. L'embrayage ديال المرسيدس هذا. دابا نعلمو سلمى تطلق يدها شوية. ها كيف تطلق يدها شوية وكذا. خرج الطوموبيل دابا مشى بها deuxième. نعطيوها درجه درجه. اذا ما تعلمتش في الميكانيك بالنسبة للاوتوماتيك ساهل، اسهل ما يكون، ولكن اصعب ما كاين هو الميكانيك. هي خصها تدخل première، deuxième، troisième، quatrième. كنا في السبت دابا جبرتونا طالعين بحالنا. دابا بطلع في ديك الفيراجات خصك تزير راسك، ما عاودتي راسك نقلب يدي ونعطيك الفهم. لا وغلطنا الطوموبيل. والله الا نهار الاول اللي عطاني الصاد والحق كنا جينا في واحد. راسك عاود تبت راسك، خصك تبت راسك. قبالك السوقان ديما خصك قباله عنده ردة الفعل. الا ما كنتي ردة الفعل عندها قوية تجيبك محشيه في الخندق وانت مغالب، خصك يجي يطلع معاك. اما تلاقى الموتور خصك ترجع لل première. انا نصور لا جبتها في شي حديده دبر راسك. نساع ما يكون خسرين عاود ما يلحقوش كسيراتو. شنو دابا تحكرني ولا؟ لا ما لحقش كسيراتو. الفراشين قلنا فيه شوية. ايوا يلا يلا ماشي، تعال ادخل الفراش بعد، تعال عندك. ترك الملك راه كيوقفك من مخالفة. نقول لهم عبدو ماشي انا. عبدو؟ هما تشوفوا زي السوق غتمشي الغرض ما في عبدو. شوية عليك باش تتعلم السوق، عمرك تجري ودايما خاف باش تتعلم السوق. وقبيلتي خرجتها في العقبة، برافو ليلك. بصح. اي مشيني. يلا زيد. هذا عبي هذا ببني هنا للحمر وهذا غنوقفه. يلا بسير. وخصك تصنت ولا خرج شي الطوموبيل ولا كسيري شي بزاف باش تكون عارفه. سير. فيراج صعاب يا. صعاب. صعيب الفيراج، ولكن الفيراج نضربها بشوية باش. دابا حيت الطاقة ديال المرض ديالي. حيت. حيت دخلت شي حاجة الفراح. الانسان ملي يكون بيتعلم شي حاجة يكون فرحان، الموتور، الطوموبيل. حنا عندنا فيراجات بزاف. ضروري، حيت حنا عندنا التضاريس صعابين الجبوله. دابا انتينا تقريبا يكون ضربتي واحد 5 كيلومتر. ايه قول لي بيبالغ، يلا قول لي. إيه. برافو. وشابره لك ديك ال direction. دابا هذه ماشي غير ثلاثة النوبات ياك ما تعلمت يعني. راسي خفيف. لا، خصك طير عاد دهشه وصافي. اول مرة تقول كيفاش. يكون صعيبة يا. صعيب. دابا لا تعلم. فياش خصك تحفظ. الا حفظتيهم l'embrayage، accélérateur وال frein. هاتينا مزيان، فهمتي؟ هذا بالتحدي الثاني وال piste. ودابا وقت الكسيري ولا خصك تكسير عليها بزيد تطلع. ولا شنو وقع؟ هذا رخف رجله. احنا وصلنا. هذا رخي هيك تعلم. ما يكون تعلم، ما عمرها خصك الطوموبيل بالسرعه، حيتاش انت اتعلم. اسمعني اسمعني، انت رمت بصح لي لا اقول للمبتدئين، انت اتعلم، باقي ما وصلت للمرحلة انت اللي باقي السرعه. السرعة كمان شوية في العقبة وشوية الناس في اللوطه، اما ال freinage ينقصوا نقص accélérateur وضرب توي ولا ديك دائما نقص السرعة يجي والغ في ال permis. يلا حي من عوض الطوموبيل. صح، هذه ليش نرجع هذه؟ ها؟ هذه. شنو؟ شي كذا. مازال. شفتي شحال كباقي لك؟ ها شوف، لا شاء الله قلت لك ارجع، ها كنت بتجيبها لا سخانه. صح، ما كانش باقي لي بزاف. صبري. دابا عبدو عاوطه جيت لهنا، عرفتي وصلت لهنا هذا البلاصة خافت نجي ليه. دابا هو عارف هادشي هذا، شحال د الناس معلمين وكيعيطوا له ما كيجيو لينا كيقولوا اجي باركي هنا. شويريه قطع معنا مزيان من ناسس. هذا. هات هات يا حبيبي، هات هات. يلا جبد السخن. وحشتوها؟ كنت هتوحشة كنت. خملتو شوياش ولا والو؟ خملتو والو؟ كنت الشغل. لا. باقي شي والغداء. احنا قد الغداء ديما قلت لنا ما نمشيوش البوطه. يا مصيره واخا تمشيو ليلي. البرودة الدار ديالنا. زين. جاو قدكم. انت خاص خوتها. نوريكم شيني جبت من السوق. هكا هاك هذا مخلي ولاد ديالك. يلا جلس جلس يلا تي تي. انت خليوني خليها خليها. تي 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 تي. هي دابا فرحانة خصها تقول. شنو جيت انت نص انت له؟ هادي سيرني داوها من الناس بزاف. يا. oui. زين شنو يا اخوان؟ هذا هذا الهداية. للمرضيه. هذه المرضية رقم هذه جوج. المرضية عاود عجبكم ضروري جبتكم هذا قيمة الشعر، جبت زايد تشيكيطا. جبنا جوج. لاكوست. والشورت لاكوست. قرب لي هنا الراجل. قرابين قرابين يا سلمى، كل شيء قريب. انتوما جبتكم الشرطين والشواكط. هنايا. دابا السخانه من الجهة. جبت جبتكم جوج. هذه ديالي وهذه الماي. انا عقلت لان هذيك ستيديو. جبت الفنايت اللبق. عاودو جاب واحد القندوره واعرة. ترى الراجل شحال يجيب واحد الحاجة. نبرد. يا والله الا عجبتني انا ماشي مقصدره. تجيب واحدة وصيت واحدة على زايد بحال ديالي. المهم زايد شرينا باش ما يقولوش المتابعين ديالنا يقولوا ما الشرطة الشاكيطه. ايوا. وغنزيدوه القندوره ان شاء الله. شوية زادت تخليوني. انا خوتي ما يجي، انا دائما نقول لكم ما يجي السخانه بحال يجي واحد الحوايج داليه. لا هذا خصها لا تعلم. لا. سيني اخر تما وسيكوك. صافي ديما سيكو. باقي تما عندك شي حاجة. ايه هي المراة خرجت لنا من الضلعه عاود جات شفتها بدل بس لك الصروه طابو. بنقطع يماه بنقطع 66 تقطيعه. البس معها القمايج. شوف كنت جبت واحد الصروه. كان كنت حمقت عليه بحال هيدا مزيون كان واسع. واسع ومزيون. تحت ليه جبت له. ايوا. مزيونين طلعت فيه. اما هذا مدمنا. ديال هذوك الجواريه. ايوا يا الحبايب ولا ذل خير. متعصب. وانت اللي خيه دائما تولي لي. عرفتي كان دائما تولي لي. كان في السيك. وانت جبرتو. كان في السيك كان عند مول المحل ولا بلي خيه. اللي خيه استعملوها قال. المهم عاد فرحنا راسنا شوية. النساء يحيل من دابا ان شاء الله باقي خصنا الاضحية. باش تعرفون حماق كسبقوا حوايج وسبقنا الحلوى والعيد. والعيد باقي ما جا. يجيب الله يجيب الله دابا يجيب الله. جيب الله. شوف حنايا العيد الصراحة نقولوها لكم هكذا مباشرة. العيد ديالنا دائما كنعدلوا له احتياط اخوتي، كنعدلوا له القلوشه. المهم كنعدلوا العيد الكبير في راسنا، كنتخلاو على اي حاجة، كنقصوا بزاف ديال الحاجات. شحال وحنا نعيدوا انا وانت دابا؟ دابا حنايا 12 سنة. 12 سنة دائما انا كنت كنعيد باحسن عيد. دائما. وسبحان الله عاود يدور العام ونعيد باحسن الا العيد عبد ولا تما ما عيدناش، ما كناش تما كان عندنا الظروف. ما عيدناش هنايا. كنا مشينا للطبيب تما عيدنا في العيد. عيدنا مع اختي. عيدنا في الطبيب. وعيدنا عاود صراحة احسن عيد. لا تشوف دابا هنا نهضروا لك على العيد، انسان يذبح العيد في الدار ديالو. اما حنا تما كنا في حقتك ولا خايب ولا كذا حال بحال. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، نتمنى الله يعجبكم الفيديو، نكونوا خفافين ظرافين على قلوبكم. وشجعوا سلمى ان شاء الله باش تصق مزيان وتقلب مولا هذيك الطوموبيل وديال الخندق وتردها. لا قلت هكا شجعوا سلمى الصوب ان شاء الله باش ما يكون عندها طوموبيل ويكون يعني معلم ان شاء الله بحول ان الله. شاء الله. ان شاء الله. ما يجي الا رزقنا رب الحيل اكيد غنبدلو الطوموبيل الا رزقنا الله، حيت اخوتي الطوموبيل ما بقاش شي فيها حال، رجعت هي مشى هي مشات بقى مسكين ديك النهار كنا في السوق تدخل الغبرة وكذا. ديك النهار كنا في السوق واحد الراجل عيطنا فلتني قال له عبدو عبدو هادشي شنو راك تحت الطوموبيل. ديك البلاكه كطاحت لي. البلاكه طاحت له، عاود مسكين يديها، عاود يلصقها، عاود طاح له. يا ربي دابا صبرت معي. امين امين يا رب العالمين. وسهل على الجميع، جميع المسلمين والمتابعات والناس البكالوريا الله يوفقهم في الامتحانات ديالهم. الله يوفقهم يا ربي. والله يرزقكم باش ما كتمناو. شكرا لكم بزاف وتهلاو في راسكم. الى فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.